بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي بعدد أنفاس الخلائق صلاة دائمة بدوام خلق الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي بعدد أنفاس الخلائق صلاة دائمة بدوام خلق الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي بعدد أنفاس الخلائق صلاة دائمة بدوام خلق الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي بعدد أنفاس الخلائق صلاة دائمة بدوام خلق الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي بعدد أنفاس الخلائق صلاة دائمة بدوام خلق الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي بعدد أنفاس الخلائق صلاة دائمة بدوام خلق الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي بعدد أنفاس الخلائق صلاة دائمة بدوام خلق الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي بعدد أنفاس الخلائق صلاة دائمة بدوام خلق الله.